بكنا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء وكأسا دهاقا عشتيك جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. كافر يا ليتني كنت ترابا. آه. سورة النازعات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فكذب وعصى. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى آه. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. آفرين. أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره ولأنعام متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاء أتي الصاخة آفرين. نور لكم زفر